سلامي على مطلق وبمخلف الموجود، سلام على سلم العرب شارع الاسلامي. لا يقولون ذيب بن العمودي ولد محمود، وانا اللي يعرف الشامري وابن الاكرامي. هلا مرحبا بك عد ما بريح النود، أقول أهل رجل بلقى حس الأقدامي. على قولك اللي قلت ربعك عليك شهود، وانا معك اشوف الدرب خلفي وقدامي. لا يدوم البقى يوما تشاعر نساي العود، على الطيب حثك يوم تقسيم الأقسامي. لا أنا أشوف لي رجل متكدر على المفقود، مثل ما تكدر الأرملة وأم الأيتامية. يا راعي الجزالة ما عليكم قصور وزود، رجال على وضح النقا فعلكم سامي. تقوله وخصمك يا رجل فاهم المقصود، يا كثر الرجال اللي تضيع بها الأوهامي. لا عسى الله يتمم واطلب الوالي المعبود، يحلل قضيتنا ويبعد الخصامية. لا أقوله وأنا أدري ما لكم ما نقول فوت، لكن خله يروح من الشرق للشامية. ما دام الجمل ما همه الحاشي المفروض، تهون القضية معه وتجف الأقلامي. لي صار مال الرجل بين الرجال حدود، أبا يعترض يا رجل للميسام الحامي. لا أعرف الجمل سيد غراره ما هو مسيود، ولا همه اللي يتبع المري اليامي. لا ترى فيه رجال لا يحسب ولا معدود، وانا عنه يا مطلق فبسكر الجميع. أنا أدري وأعرف أنك تقود المعاني قود، لكن سرها مسرى الذيابة على الضامي. يا وجه السعد من ذكرته جنب وفود، ما لومك وانا قد مر رجاجي لمن لامي. لا هقود المعاني يا عاملي ما أنا مقيود، ولا همني رقم مخالف لا الأرقامي. يا وجه النقا خلك مع أخوك وابن سعود، وحزب البعث ما فك عزات وصدامي. أنا أدري وأعرف أنك كيف وما أنت مقرود، لا يلحق شك وميز الحر لا حامي. هذا عجز وانا صفهم لو تثور فرود، هل السيف الأجرد تاج راسي وحكامي.